ديالو فيفي كتقول ان راجلها افتخار كان كيبغي ولدو بزاف وكان متفتح بزاف، وعلاقتهم كانت مزيانه بزاف، وعمرو ما غوت عليها او هز يدو عليها فاش كانوا كيكونوا مخاصمين. يعني كان اب وزوج مثالي، وعمرو ما بزز عليها شي حاجة واخا كانوا من جوج ثقافات مختلفة. قالت انا كنلبس وكندير اللي بغيت، كنلبس وكندير اللي بغيت، وما كي زعما ما كيعارضنيش. وعلاقتهم دامت مده 4 سنين، 4 سنين وهما مزوجين. واحد النهار كان لابد افتخار يسافر لبلادو اللي هي باكستان باش يشوف والديه، خصوصا ان الوالدة ديالو مريضه بزاف كتموت على فراش الموت. وسافر افتخار وخلى ولدو ومرتو في انجلترا. وهذيك المدة اللي دوز في باكستان عائلته بزو عليه يتزوج، حيت هما ما كانوش قابلين زواجو.